الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، يسر إخوانكم في مكتبة وتسجيلات دار الحديث بمركز ذي النورين بمدينة دمار أن يقدموا لكم ثناء الأئمة الأعلام على شيخنا العلامة المحدث محمد ابن عبد الله الإمام، لشيخنا أبي عمار وهبان ابن مرشد المودعي حفظه الله تعالى. والآن مع المادة المذكورة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نحن في هذه الليلة وفي هذا الوقت الذي نسأل الله العظيم بمنه وكرمه أن يجعل هذا العمل له خالصا، وأن يوفقنا والحاضرين إلى ما فيه الخير في الدنيا والآخرة. في هذه الليلة أحببت أن أذكر نبذة يسيرة وكلمة مختصرة، وقد أحببت أن أجعل عنوانها بثناء الأئمة الأعلام على شيخنا العلامة المحدث محمد ابن عبد الله الإمام حفظه الله. ومرادي بهذا أن أذكر ثناء علماء أهل السنة والجماعة في هذا البلد الميمون، وفي هذا البلد بلاد الإيمان والحكمة، في بلادنا اليمنية. وذكر لثناء علماء أهل السنة والجماعة على شيخنا إنما هو من باب ما قال حماد ابن زيد رحمه الله، كما ذكره الخطيب في الكفاية. قال حماد بن زيد: أهل بلد الرجل أعرف بالرجل، أهل بلد الرجل أعرف بالرجل. وإن شيخنا حفظه الله وبارك الله فيه وفي علمه، ونفع الله به الإسلام والمسلمين، وجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، لي ترجمة له بعنوان اللآلئ الحكام في ترجمة شيخنا العلامة المحدث محمد ابن عبد الله الإمام. ومن خلال كتابتي للترجمة وما يتعلق بسيرته العطرة وأعماله الكبيرة ودعوته وداره المبارك الذي نفع الله به في اليمن وفي خارج اليمن، وجاء إليه طلبة العلم وهم بالآلاف من اليمن ومن خارج اليمن، ويأتي إليه طلاب العلم من بلاد شتى من أجل طلب العلم، فهو حفظه الله نفع الله به نفعا عظيما في أبواب شتى، في أبواب الدعوة إلى الله. فقد خاض اليمن شرقا وغربا وشمالا وجنوبا في الدعوة إلى الله، وفي حث الناس على العلم والتعليم وعلى المعتقد السديد، وغرز في قلوب الناس حب دعوة أهل السنة والجماعة وما عليه سلف هذه الأمة. وقل أيضا في داره في دار الحديث الدروس التي يعلمها ويلقيها ويدرسها إنها دروس علمية سلفية، يقرر المنهج السلفي في دروسه العامة والخاصة، هذا المنهج القويم منهج أهل السنة والجماعة. وهكذا في كتبه وتآليفه، وهكذا في خطبه، وهكذا في الدروس التي يقوم بها طلبته في دار الحديث بمعبر، دروس شتى في أبواب مختلفة، في العقيدة واللغة والفقه ومصطلح الحديث، في علوم كثيرة
والدروس التي تقام في باب المعتقد إنها دروس معتقد أهل السنة والجماعة قديما وحديثا. وقد رزق الله شيخنا وحباه بأن وفقه ويسر له أن توافد إليه طلبة العلم من اليمن ومن خارج اليمن، فداره تستقبل فلذات أكباد الأمة الإسلامية، وأعداد طلبته بالآلاف كما قلت قبل. لو تنظر إلى أعداد العوائل فحسب الذين هم في الدار أكثر من 1000 عائلة، والعائلة تحتضن الأب والأم والأولاد، وقل كم سيكون بهذه الأعداد، إلى جانب طلبة العلم الذين يفدون إلى دار الحديث فهم بالآلاف أيضا. تنظر إلى حلقته فتتذكر هذه النعمة العظيمة وتحمد الرب الرحيم الذي يسرها والذي وفق بها والذي أعان الشيخ على إقامة هذه الدعوة. وكم المعاناة التي يعانيها حفظه الله، ولكن نرجو الله أن يكتب لشيخنا أجره وأن يرفع قدره وأن يجزيه عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. وإن شيخنا عرف عنه التحذير الشديد من الحزبية المقيتة. وانظر إلى كتابه بداية الانحراف ونهايته، كيف ترى في هذا الكتاب من تحذيره الشديد من الحزبية ودعوته المسلمين إلى الحذر من الدخول في مغبة هذه الفرق الضالة أجمع. وقل أيضا فيما عليه شيخنا حفظه الله من الحرص والحفاظ على دعوة أهل السنة والجماعة وتحذيره من البدع، تحذيره من أهل البدع ومن البدع وأهلها، فجزاه الله خيرا. لا أريد أن أطيل بهذا الباب، فإن الرسالة المذكورة يسر الله عز وجل إتمامها وإخراجها. وقد قلت أني سأذكر نبذا يسيرة من ثناء علمائنا ومشايخنا في البلاد اليمنية على شيخنا حفظه الله. فأبتدئ بالإمام المجدد العلامة النحرير مقبل بن هادي الوادع رحمه الله، الذي تتلمذ شيخنا على يديه وكان من طلبته، والشيخ أعرف بتلميذه من غيره. قال الشيخ مقبل رحمه الله كما في مقدمته لكتاب شيخنا تنوير الظلمات لكشف مفاسد وشبهات الانتخابات، قال وهو يذكر علماء ومشايخ، ومن هؤلاء قال الشيخ الداعية محمد ابن عبد الله الريمي الملقب بالإمام حفظه الله، فهو جامع بين العلم والعمل والدعوة، وله من الطلاب ما بين 700 إلى 800، وأما العطلة الصيفية فلا يعلم عددهم إلا الله، وقد آتت مدرسته ثمارها. انتهى كلامه. وقال أيضا رحمه الله في مقدمته لكتاب شيخنا البيان لإيضاح ما عليه جامعة الإيمان، قال أما بعد فقد اطلعت على مواضيع من رسالة أخينا في الله الشيخ الفاضل الداعية الفقيه المحدث محمد ابن عبد الله الإمام فلله دره من باحث مستقسم، ونسأل الله أن يوفق أخانا محمدا لمواصلة السير في الرد على المبتدعة وتزييف أباطيلهم، إنه على كل شيء قدير. انتهى كلامه. وقال أيضا رحمه الله كما في كتابه تحفة المجيب، أعني الكتاب للشيخ مقبل رحمه الله، قال الشيخ وهو يثني على شيخنا كما في كتابه المذكور صاد 193، قال عن الشيخ انتفع به المسلمون وانتفع به أهل ذمار وغيرهم، وطلبته بحمد الله قد أصبحوا مستفيدين، ومنهم من أصبح في مركز من مراكز العلم يدعو إلى الله ويعلم، وهو من النفر الذين يدعون إلى الله على بصيرة، والناس يحبونه حفظه الله لزهده وتقاه وورعه. انتهى كلامه. وأيضا إن الشيخ مقبلا رحمه الله وأسكنه فسيح جناته وأعلى الله درجته قد ذكر شيخنا في من أوصى بهم في وصيته المعروفة المشهورة، وجعله من أهل الحل والعقد في النوازل
وهذا منه رحمه الله لمعرفته بما عليه شيخنا. هذا بالنسبة لثناء الإمام مقبل رحمه الله. أنتقل مع إخواني إلى ثناء العلامة محمد بن عبد الوهاب الأصابي حفظه الله ورعاه. من خلال تسويدي للترجمة أرسلت له رسالة وطلبت منه نبذة عما يعرفه عن شيخنا، فأجاب حفظه الله قال: فإن أخي الكريم الشيخ الفاضل أبا نصر محمد بن عبد الله الإمام حفظه الله تعالى ممن نفع الله به نفعا عظيما، وهو من حفاظ كتاب الله عز وجل، وقائم على دار الحديث العامرة بمعبر، وله المؤلفات القيمة النافعة، وله جهود مشكورة في الدعوة إلى كتاب الله وإلى السنة وعلى فهم سلف الأمة، وهو من طلاب شيخنا العلامة مقبل ابن هادي الوادع رحمه الله، وممن ذكرهم الشيخ في وصيته. والشيخ الإمام بارك الله فيه ذو همة عالية وذكاء متوقد وتواضع جم وحرص على الخير، ما عرفناه إلا ناصحا وقورا داعيا إلى جمع الكلمة ووحدة الصف، رحيما بطلابه وإخوانه، فجزاه الله خيرا. وقال أيضا في مقدمته لكتاب الإبانة لشيخنا قال: وأما مؤلفه فهو الشيخ الفقيه المحدث المربي محمد ابن عبد الله الإمام القائم على مركز دار الحديث بمعبر، جمع الله له بين التعليم والدعوة والتأليف، فهو فقيه باهر وخريت ماهر في الفتن العصرية، ومؤلفاته تدل على ذلك، مثل المؤامرة الكبرى على المرأة المسلمة، ونقض النظريات، وتمام المنة في فقه قتال الفتنة، وإعلام الأماجد، وغيرها من المؤلفات المفيدة مما تدل على تخصصه في فقه الواقع على ضوء الكتاب والسنة وعلى فهم علماء الأمة، فجزاه الله خيرا وبارك فيه وفي علمه، ونفع بنا وبه الإسلام والمسلمين، إنه على كل شيء قدير. انتهى كلامه. وهذا الشيخ الداعية المحنك عبد العزيز البرعي حفظه الله قال: الشيخ محمد بن عبد الله الإمام أحد مشايخ الدعوة السلفية في اليمن من هذا العصر، تتلمذ على يد شيخنا مقبل بن هادي الوادع رحمه الله، ثم أنشأ دار الحديث في معبر، بدأ فيها من الصفر وتوسعت حتى انتشر صيت الدار في أرجاء المعمورة. له دعوة قوية جدا عمت السهل والجبل، فلا تكاد تذهب جبلا ولا شعبا ولا واديا في اليمن إلا وقد وصله الشيخ محمد الإمام، إن لم يصل هو وصل طلابه. ودعوته دعوة سلفية سار فيها على نهج شيخه مقبل رحمه الله، وعلى نهج غيره من علماء أهل السنة. وقد نص الشيخ مقبل باسمه مع بقية من نص عليهم في وصيته، ليرجع إليهم السلفيون في اليمن إذا نزلت فيهم نازلة. هذا وللشيخ مؤلفات كثيرة متعددة المواضيع نفع الله بها، ظهر من خلال تآليفه التواضع كما ظهر من غير ذلك، فربما طلب مراجعة كتابه فينبهه المراجع على الملاحظات التي يراها فيصوب كثيرا من ذلك، لتعلم أنه لا يتعمد خطأ ولا يصر عليه. كما ظهر من مؤلفاته سعة علمه وسعة اطلاعه، نسأل الله لنا وله الثبات على السنة حتى نلقاه، والحمد لله رب العالمين. انتهى كلام الشيخ المبارك عبد العزيز البرعي حفظه الله. انتقل إلى كلام شيخنا عبد الله بن عثمان الذماري حفظه الله، خطيب أهل السنة والجماعة كما وصفه بذلك الشيخ مقبل رحمه الله. قال الشيخ عبد الله بن عثمان في شيخنا محمد بن عبد الله الإمام لما وجه له سؤال: ما رأيك في من يحزب الشيخ محمدا الإمام ويقول إن كتابه الإبانة يخدم أهل البدع والأهواء؟ فأجاب الشيخ حفظه الله ورعاه فقال: الذي يقول الشيخ محمد الإمام حزبي إما أن يكون جاهلا بمعنى حكم الحزبية أو أنه حاقد. ثم قال: ولهذا إذا لم يكن الشيخ محمد الإمام من أهل السنة فلا يوجد في اليمن سني. إذا لم يكن الشيخ محمد الإمام من أهل السنة
فلا أرى في اليمن سنيا. هذا ينبغي أن نفهمه. هذا كلام شيخنا عبد الله بن عثمان. ثم قال أيضا: وهؤلاء مدسوسون على الدعوة الذين يحزبون العلماء الذين قد فتح الله بهم قلوب العباد ونفع الله بهم العباد والبلاد، وهم يريدون قاط أمثال هؤلاء من أجل أن يترعرع أهل البدع والأهواء. فهذا الذي يقول هذا القول هو الذي يريد أن يمكن لأهل البدع، لأننا إذا أسقطنا علماء السنة الذين حملوا لواء السنة وذادوا عنها ودافعوا عنها وبينوها، من الذي سيكون البديل؟ أهل البدع، صيغة الاستفهام. ثم قال: فالشيخ محمد الإمام إمام من أئمة أهل السنة، إمام من أئمة أهل السنة والجماعة في اليمن، فليبلغ الشاهد الغائب، فمن طعن فيه فهو متهم على السنة. وقد سألت أيضا شيخنا حفظه الله، أعني الشيخ عبد الله ابن عثمان، من خلال الأسئلة التي نصدرها له ضمن مجموعة أسئلة، وقد انتقيت بعضه. قال: يعتبر من أبرز طلاب الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله، بل قد يكون أبرزهم، ولهذا عرف حفظه الله بغزارة العلم، وكتبه شاهدة بذلك. فهذه الكتب الكثيرة الطافحة التي ألفها تدل دلالة واضحة على غزارة علمه وعلى سعة اطلاعه بالعلوم الشرعية. ولهذا حباه الله سبحانه وتعالى بقوة الذاكرة وبقوة الجسم ونشاط الجسم وصحة الفهم وصحة المعتقد وسلامة الصدر وحسن الأداء، وكذلك حسن الخلق، فقد أعطاه الله عز وجل صفات كريمة طيبة كثيرة. ثم قال: وهكذا رأيناه من أحرص إخواننا على وحدة صف أهل السنة وعلى جمع كلمتهم على الكتاب والسنة، فهو حفظه الله يبذل ما في وسعه لوحدة الصف ولجمع الكلمة ولتسديد الأعمال، ويحرص كل الحرص على جمع إخوانه على المشايخ، مشايخ أهل السنة جميعا، ويناصح هذا ويدعو هذا ويفهم هذا، إلى أن قال: وهكذا الشيخ محمد الإمام له اهتمام بجانب عامة المسلمين وأئمتهم، له مكانة بين المشايخ العقلاء الذين نفع الله عز وجل بهم. هذه بعض ما تكلم به الشيخ عبد الله بن عثمان حفظه الله. نأتي إلى الشيخ الداعية الحكيم محمد بن صالح الصوملي حفظه الله ورعاه. وقد سألته عن شيخنا العلامة محمد بن عبد الله الإمام فأجاب، أعني الشيخ الصوملي. قال في كلامه: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن فضيلة الشيخ محمد ابن عبد الله الملقب بالإمام العالم الزاهد العابد السني السلفي القائم على دار الحديث بمعبر، يعتبر ركنا من أركان الدعوة السلفية في اليمن، له مؤلفات مباركة، وقد تخرج على يديه حفاظ للقرآن الكريم وكثير من أحاديث الرسول العظيم صلى الله عليه وسلم، والخطباء والطلاب والوعاظ، العدد الكثير. وهو ذلك الذي يصول ويجول بحول الله وقوته بالسهول وبطون الأودية وقمم الجبال في البلاد اليمنية. دفع الله عنا وعن جميع بلاد المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. يذكر إخوانه المسلمين بالله رب العالمين، ويدعو إلى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على فهم السلف الصالح رضي الله عنهم أجمعين. فجزاه الله خيرا. فالله أسأل لي وله وللمسلمين والمسلمات العفو والعافية وحسن الخاتمة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كتبه العبد الضعيف الفقير إلى ربه سبحانه، محمد بن صالح بن علي الملقب بالصوملي. انتهى كلام الشيخ الصوملي حفظه الله ورعاه وبارك الله فيه، وجزى الله علماء المسلمين جميعا خير الجزاء. أنتقل إلى كلام الشيخ المبارك عثمان بن عبد الله السالمي حفظه الله. قال: وهو يتكلم عن شيخنا الشيخ محمد بن عبد الله الإمام، هو شيخ وعالم من علماء أهل السنة والجماعة في اليمن، عرف بالجد والاجتهاد في العلم والتعليم والتأليف والدعوة إلى الله، وعرف بالغيرة على الدين والسنة، وله ردود كثيرة
على أهل البدع، إلى أن قال: وهو قائم على دار الحديث بمعبر حرسها الله من سنين عديدة، وطلابه بالآلاف وفدوا إليه من جميع البلدان من اليمن وخارجها، وقد نفع الله به وبطلابه في اليمن وخارجها، وهذا مشاهد. وهو شيخ عرف بالشجاعة والصدع بالحق، نحسبه على خير ولا نزكي على الله أحدا، ونسأل الله أن يختم لنا وله ولجميع أهل السنة بالحسنى والخير. وصلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. هذا كلام الشيخ عثمان السالمي كما سمعت. انتقل إلى كلام الشيخ المبارك عبد المصور ابن محمد العرومي رحمه الله رحمة واسعة، وأسكنه فسيح جناته. قال في شيخنا: هو معروف بالجد والاجتهاد في تحصيل العلم النافع، وكان نشيطا في مركز دماج حفظه الله. فهو معروف بالجد والاجتهاد في تحصيل العلم النافع، وكان نشيطا في مركز دماج في الحفظ وفي خدمة إخوانه، ومن ثم انتقل إلى معبر ولا يزال في نشاطه السابق وأكثر، وقام في حزم مع طلابه، وقد تخرج الكثير من حفظة القرآن وغيره من العلوم الشرعية، وهو صابر محتسب ولا أزكي على الله أحدا، أحسبه كذلك والله حسيبه. وهو يكثر من الصوم وقيام الليل والدعاء، وهذا هو السبب في مواصلته السير لم يفتر. وما ذكرت هذا إلا من أجل أن يتأسى به الدعاة إلى الله، وإلا فهو لا يحب ذلك، وله محاضرات مؤثرة ومفيدة، صار الناس يقبلون على محاضراته، ويجتمع له ما لا يجتمع لغيره. وكذلك عنده بصيرة في البيان والرد على الفرق المخالفة للكتاب والسنة، فجزاه الله خيرا. وأسأل من الله تعالى أن يجنبنا وإياه الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يوفقه لكل خير، وأن يواصل السير على ما هو عليه من التمسك بالكتاب والسنة وعلى فهم السلف. انتهى كلامه رحمه الله. ننتقل معكم إلى الشيخ محمد بن عبد الله باموسى، وهو يتكلم عن شيخنا ووالدنا الشيخ محمد بن عبد الله الإمام. قال الشيخ محمد باموسى: فهذه المعة معتصرة موجزة مختصرة وقطرة من مطرع عن صاحب الفضيلة الشيخ الزاهد العابد الورع للأخلاق الفاضلة والسجايا الحميدة والكرم الفياض أبي نصر محمد بن عبد الله الإمام حفظه الله ورعاه، وجعل جنة الفردوس مأوانا ومأواه آمين. إلى أن قال: فالشيخ الجليل المبارك محمد بن عبد الله الإمام حفظه الله تعالى من أبرز وأبر طلاب شيخنا العلامة المحدث مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله، له نشاط واسع منقطع النظير في بلادنا اليمنية في مجالات شتى، فقد جمع الله له بين العلم والحلم والدعوة والتعليم والتأليف. فها نحن بين الحين والآخر نرى للشيخ من المؤلفات ما تقر به عيون الموحدين من تقرير لمنهج السلف، ورد على أهل البدع والأهواء، ونصرة للحق والسنة، وقمع للبدعة وأهلها بأسلوب علمي رصين وطرح. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وهو بهذا قد تشبه بشيخه الوادع كثيرا، ومن شابه أبه فما ظلم. إلى أن قال: وقد ذاع صيت الشيخ في شرق البلاد وغربها، وهب طلاب العلم إليه من أقطار المعمورة على مختلف الجنسيات والمستويات العلمية، ليرتشفوا من معينه الصافي في علوم الشريعة. وأصبحت دار الحديث بمعبر عامرة بالعلم والتعليم، يسمع لها دوي كدوي النحل، تضم الآلاف من طلاب العلم، وما ذاك إلا ثمرة الصبر والمصابرة والجد والمثابرة في الدعوة إلى التوحيد والسنة، وتعليم أبناء المسلمين في مكان لم يصبر فيه قبله أحد، ولا يصبر على الخل إلا دوده. وأصبحت هذه المدرسة السلفية المباركة قلعة شامخة، وشام في جبين التاريخ، ودرة في الأمة، ومنارة هدى، وصوت حق تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. إنها بحق يتيمة عصرها ووحيدة دهرها، هي وبقية دور الحديث السلفية في بلادنا اليمنية. إلى أن قال: فلله دره من مجاهد نحسبه والله حسيبه، ولا نزكي على الله أحدا، أنه من الخاشعين الخائفين من الله قريب الدمعة، أحيا ليله بالقيام
ونهاره بالعلم والصيام والإصلاح بين الأنام ومواساة طلاب العلم الكرام، يحمل هم الدعوة بالليل والنهار، فهو أب حنون كريم مفضال، جمع الله له بين كثير من المحاسن والخصال، والله أعلم وهو أعز وأكرم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انتهى كلام الشيخ محمد بن عبد الله باموسى. نأتي الآن إلى ثناء الشيخ نعمان بن عبد الكريم الوتر حفظه الله. قال: هو صاحب الفضيلة الشيخ المبارك المربي الصالح أبو نصر محمد بن عبد الله الإمام حفظه الله، ودفع عنه كل سوء ومكروه، علم من أعلام الدعوة السلفية في اليمن، رزقه الله علما وقبولا، رؤيته تذكرك بالله، إن جالسته انتفعت بصمته كما تنتفع بكلامه، له في قلوب محبيه هيبة ومحبة، إن نزل بأرض لكأنما نزل بها الغيث بعد طول جدب، له مركز علمي عامر بالعلم في مدينة معبر التي لما حل بها أحياها الله بعد موتها. يشعر من سمع خطبه ومحاضراته بغيرته على دين الله، فلا عجب أن تأخذ كلماته بمجامع القلوب، إلى أن قال له كتب عظيمة نافعة تدل على جلده وعلو همته وتوفيق الله له في حسن اختياره، إلى أن قال من صحبه في سفره وحضره ورأى حفاظه لوقته تذكر قول القائل: الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك، يقوم بما يعجز عنه الجماعة من أهل الجلد والهمة العالية، زاهد في الدنيا مقبل على الآخرة، ستشهد في التاريخ أنك لم تكن فتى مفردا بل جيشا عرمرما. عرفته في أوائل نزوله إلى معبر سنة 1409، ومكثت حينها في مركزه عدة أشهر، كانت من خير ما مر بي من الشهور إقبالا على الله وتعلقا به، وكان الطلبة حينها لا يبلغون 100، وكان يقول: إن علم الله فينا صدقا وإخلاصا فسنكون 1000، ولعل الله علم ذلك منه فكان ما قال وزيادة. ولعل من عرف الرجل عن قريب يتذكر قول الشاعر: وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. وصلاحه وعقله ودينه وثقته بالله ورغبته في الآخرة قد انعكس على الكثير من طلبته، لا سيما بطانته ومرافقيه، وأحسبهم كذلك والله حسيبهم، ولا أزكي على الله أحدا، وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. ثم قال: وحياة الرجل تعتبر حياة أمة من الناس، أسأل الله العظيم الرحيم البر الكريم أن يطيل عمره في طاعته، وأن يبارك في عمله، وأن يصلح أهله وذريته، وأن ينفع به الإسلام والمسلمين، وقد فعل آمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. هذا كلام الشيخ نعمان الوتر حفظه الله. ننتقل إلى كلام الشيخ المبارك عبد الله بن ناجي الحداد. قال الشيخ محمد بن عبد الله الملقب بالإمام الريمي نزيل معبر مفخرة البلاد اليمنية المشهود له بالفضل، جمعنا وإياه الطلب بمركز الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله، إلى أن قال: أنشأ دارا للحديث بمعبر، والتي تعتبر الآن ثاني أكبر مركز لأهل السنة في اليمن، ونفع الله به وبدعوته، وتفرغ للعلم والتعليم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وذاع صيته ونفع الله بدعوته، ورد على المخالفين وأهل البدع والحزبيين، وصدع بالحق لا يخاف في الله لومة لائم، حتى أصبح شجا في حلوق أهل البدع، فألف فيهم الكتب وبين عوارهم وحذر من شرهم، ورد على الملحدين، إلى أن قال: فهو أعجوبة هذا الزمان في المحاضرات اللطيفة والفوائد العزيزة، انقطع للتأليف وتعليم العلم، فقصده طلاب العلم شتى المعمورة. صحبته عند الشيخ مقبل رحمه الله فانتفع به، ونقلت من فوائده المكتوبة بخطه فوائدا جمة تدل على تبحره في العلم وحبه له وسعة حفظه وفهمه. أزوره بين الحين والآخر ويزورنا، وله مؤلفات كثيرة نافعة، أسأل من الله أن يطيل في عمره وأن يثبتنا وإياه على السنة. انتهى كلام الشيخ حفظه الله.
بعد هذه الجولة اليسيرة كما سمعتم، وأنا أختصر بعض الألفاظ خشية الإطالة، والكلام بكامله يكون بإذن الله عز وجل في الرسالة المذكورة يعني قبل كما ذكرناها وبينا. أيها الإخوة، فهذه النبذ اليسيرة والكلمات الطيبة أبثها لإخواني أجمع، وأنقلها لإخواني المسلمين ولطلبة العلم في اليمن وفي خارج اليمن ليعرفوا ما من الله به على شيخنا. وأنا أعرف أن شيخنا ووالدنا حفظه الله وبارك الله فيه وفي علمه لا يحب الثناء ولا المدح، ولكني قلت هذا من باب أن هذا شيء مدون عندي أحببت بثه لطلبة العلم والإخوان المسلمين سواء في اليمن وفي غير اليمن. أسأل الله العظيم بمنه وكرمه وبفضله وإحسانه أن يوفقنا والحاضرين إلى ما فيه الخير، وأن يدفع عنا وعن المسلمين كل سوء ومكروه. وأسأل الله العظيم أن يبارك في مشايخ أهل السنة أجمع في اليمن وفي خارج اليمن. أسأل الله أن يبارك في علماء ومشايخ أهل السنة، وأن يحفظ شيخنا وأن يبارك فيه، وأن يزيده من الخير، وأن يدفع عنا وعنه كل سوء ومكروه. وأسأل الله أن يحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله. ونعوذ بعظمة ربنا أن يغتال شيخنا من تحت قدمه، إن ربنا سميع مجيب الدعاء. هنا تنبيه: ثناء الأئمة المذكور قبل هو لدي موثق بخطهم وختمهم، وفقهم الله للخير ودفع الله عنا وعنهم كل سوء وضير، إلا كلام الشيخ عبد المصور رحمه الله رحمة واسعة وأسكنه فسيح جناته، فهو مأخوذ من ملزمة الإلمام لأخينا عبد الوهاب الحدا حفظه الله تعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.